بعض المرات كيتبوش عليا ال tuyau، كنمشي حتى لشي شاوي كيسبتوني عاوتاني محمد السادس كنتكرفص. كتكرفص. الله يجازيكم بخير. بغيت اي واحد لقى هذا الفيديو يبارطاجيه، لعل الله تكون انت ولا انت سبب الشفاء لهذا السيد. شنو هي الحالة دابا اللي كتعاني منها انت؟ مالك السي سعد، شنو المشكل؟ عاودنا القصة. انا تحت عليا الدار في الزنزال. منين انت بالضبط بعدا؟ دوار الدوزرو. اش من المنطقة؟ اقليم الحوز. اقليم الحوز. طاحت عليك الدار في ايام الزنزال، ذاك الدوار اللي طاحت كامل وبقات فيه غير الجامع. ما تقص في النبوله. في النبوله. داك العرق اللي كيدي الماء تقطع. ودرت العملية وما نجحتش ليا. دابا بغيت نطلب من المحسنين ولا المحسنات يتعاونوا معايا باش نعاود عاوتاني. دابا درتي العملية الاولى وقالوا لك اودي خاصك تعاود ثاني دير العملية اخرى. ما بقاش كتخرج، قال لك تبوشه العرق. داك العرق اللي.